اليوم غادي نشوفوا واحد السوق هنا كاينه في اسبانيا، فيه غير المغاربه، كيقولوا السوق ديال المغاربه، فيه غير segunda mano، يعني ديك الحوايج اللي مستعملين. غادي نشوفوا الناس اللي كتبيع تما، نشوفوا شنو كيبيعوا، حيت كيقولوا الاجواء بحال المغرب، ما كاين حتى شي فرق ما بينه وما بين المغرب. وهاد الحومه ولا هاد الحومه اللي كاينه فيها هاد السوق معروفة انها حومه خطيرة شويه، يعني فيها ناس كتبيع الدروغه، فيها بنات الهواء، فيها اي حاجه. المهم حنا بغض النظر على هاد الشيء هذا كامل، غادي نشوفوا شنو كيتباع تما ونشوفوا المغرب في اسبانيا. هذه هي الدخلة ديال السوق. هنا كاينه africanos، كاينه المغاربه، كاينه الناس بالجلابه. المهم صراحة توحشت المغرب، توحشت المغرب بزاف، وكان توحشت الناس ديال المغرب نشوفهم. سوق بحالو بحال المغرب، نيشان سراول وغيش قدام. صراحة كنت نتصور ان غادي يكون زعما غادي يكونوا حوايج زوينين ولا هكا، ناقص غير زيد لالا زيد سيدي زيد ما بقاش. سمع الدارجة، شحال هادي ما سمعت صراحة الدارجة. كاين صراحة أي حاجة كتباع هنا، ثلاثة هنا. كيف ما كنت في المغرب ديما كنقول بلي خاصني نمشي نشوف هادشي ديال البالي، حيت ديما كنقولوا انا دابا نزهقو شي هوسه. وفي الاخر ما كتكون لا هوسه لا والو، كتلقى راسك ضيعتي الوقت، مشى عليك الوقت غير هكاك. شحال هذا؟ زايدة بزاف، جديدة ماشي ب50، جديدة ب30. يلا والله إلا جديدة، والله إلا زايدة. 120. سبرديلة 120، كيقول لك هذيك راه ماشي imitation. المهم راه سمعتي هاد الدارجة، كيهضر بالدارجة يعني. هادو هما الديور اللي فيهم ديك الكوارث. هنا الناس ما كتنعش. راه والله تا انا في اسبانيا ماشي في المغرب. انا وليت دخلني العجب فهاد السوق. 641 641. زيد ما بقاش، زيد ما بقاش. والله غادي نقول بزاف. نضر كوت ديفوار. الصراحة هادشي ما يستاهلش. كيف ما ديما راني غير ضيعت الوقت باش نوريكم شنو كاين. صراحة ما كاينش شي هوسه، ما كاينش شي حاجة واعرة اللي زعما تستاهل. ما عجبنيش هادشي، لا علاقه. كاين خدمه، كاين بنادم يخدم زعما ويخدم بثمن زايد، ماشي صراحة ما عجبنيش هاد المنظر. هذا هو رأيي.